حياكم الله مشاهدينا، أهلا بكم إلى عدد جديد من برنامج ملفات رياضية. الحديث اليوم سيتكرر عن المنتخب الوطني، لكن ليس من الجانب الفني بل من الجانب الإداري بين العقد الذي يربط الكراز مع المنتخب الوطني، وسنبشركم ببعض من هذه البنود الغريبة جدا التي تعاقد بها مدرب المنتخب الوطني لوكاس الكراز مع الاتحادية الجزائرية لكرة القدم. سنعود إليها بالتفصيل ونتحدث عن الأخطاء التي وقعت فيها الاتحادية الجزائرية عند عقدها مع هذا المدرب. نتحدث مع ضيوفي الأكارم الذين سبق لهم وأن أشاروا إلى هذا العقد الملغوم إن صح التعبير مع الاتحاد الجزائري. البداية بحسين جناد الإعلامي. أهلا بك حسين. أهلا وسهلا، شكرا لكم. سمير لاماري رئيس تحرير القسم الرياضي لجريدة ليبرتي وصاحب كيفاش نسميوها يعني بومبا اللي خرجتها في مقال أمس بجريدة ليبرتي حول تفاصيل هذا العقد. أهلا بك سمير. خير عليكم الزلف الأول. معنا أيضا محمد بوخمية الذي سبق وله أن أشار إلى هذا الأمر. محمد، دعني أن أبدأ بك مباشرة. يعني أمور خطيرة جدا خرجت اليوم في الإعلام الجزائري عن طريق جريدة ليبرتي. كانت هناك إشارات أن العقد يعني ما كانش فيه أمور كثيرة، اليوم خرجت إلى العلن. وتعليقك على هذا العقد بصفة عاجلة. نعم، مساء الخير طارق، مرحبا بكم. إذا واش حبيت نقول لك بلي أنه من قبل كنا يعني نعرف شوية أنه لي كلوز تاع لو كونترا هذايا تاع العقد المبرم بين لوكاس الكراز ورئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم خير الدين زتشي. ما نقولوش الاتحاديه، ربما نقولوا رئيس خير الدين زتشي، لانه كان الوحيد اللي كان تفاوض وامضى العقد مع لوكاس الكراز. كنا تكلمنا يعني في مواضيع في برامج يعني من قبل، تكلمنا على لو مونطون تاع لي زاندامنيتي في حاله فسخ العقد من طرف الاتحاد الجزائري لكرة القدم. تكلمنا عطينا مبلغ تاع 20 ولا 21 مليار قبل ما يخرج سمير لاماري في جريدة ليبرتي ويتكلم على دي ديتاي غراف يعني في عقد مع مدرب بهذا الحجم وبلو مونطون تاع لو كونترا، يعني بهذا المبلغ اللي تعاقد به الاتحاد الجزائري لكرة القدم. نعم. مع لوكاس الكراز. نروح نولوا لبعض هذه البنود. محمد، اعطينا فقط بنود هذا العقد الذي يربط الكراز مع المنتخب الجزائري حتى تكون الصورة واضحة لدى المشاهد. إذا نتابع بنود عقد الكراز. لوكاس الكراز يتولى شؤون المنتخب الأول فقط، ولا يحق للاتحادية استدعائه لمهام أخرى. في حال الإقالة الفاف ستدفع أكثر من 20 مليار سنتيم كتعويض للكراز. هناك منحة تقدر ب100 ألف يورو للكراز في حالة تأهل إلى مونديال 2018 ولم يكن ضمن أهداف التأهل لمونديال، والكراز لا يتحمل مسؤولية الإقصاء كما هو الحال الآن. عقد الكراز يمتد إلى صيف 2019 مع شرط التأهل لنهائيات كان 2019 وهو الشرط الوحيد في هذا العقد. في حال الإقصاء من الدور الأول من الكان سيتم فسخ عقد الكراز، وهو ما يكلف أيضا 180 ألف يورو كتعويض عن 3 رواتب شهرية مسبقة. أمر غريب جدا. العقد ينص أيضا على أن الكراز يشرف على كل مباريات التصفيات حتى في حال الإقصاء من تصفيات الكان، يعني سيواصل مهامه إلى غاية انتهاء التصفيات. هناك منحة أيضا تقدر ب50 ألف يورو في حال التأهل إلى نصف نهائي الكان، هذا أمر يبدو عادي. منحة تقدر 150 ألف يورو أيضا في حال الفوز بكأس إفريقيا للأمم. الغريب أيضا سمير لاماري 30 ألف يورو للمناجر المغربي الذي كان وراء صفقة استخدام مدرب من الدرجة أو كان في الخيار الثامن لخير الدين زتشي لدى بحثه عن ناخب وطني. سمير لاماري. شوف، أنا كنت في بودي avant de parler de les clauses du contrat, je pense qu'il faut aussi aujourd'hui, certains ont évité de le faire pour des raisons évidentes, il faut le dire, parce que dans ce pays parfois on ne dit pas les choses telles qu'elles sont. Il faut parler aussi du salaire de Karas avant de détailler dans le contrat. Quand vous voyez le salaire de 60 000 euros le mois, ça peut un peu, pour certains, pour celui qui connaît, pour quelqu'un qui ne connaît pas les rouages du football, peut-être que ça peut paraître anodin. Mais
كي تشوف نوتامون بور خالد زاتشي كيما كان الحال مع خالد. pour quelqu'un qui oui. peut-être qui n'a pas qui يقولوا بالقاوريه pignon sur rue en termes de négociation. C'est quelqu'un qui n'est pas expert. Donc quand Kherdin a senti que peut-être qu'il n'avait pas les qualifications pour ce genre de travaux, il a sollicité effectivement كما قلت un manager marocain عنده un cabinet في الماروك معروف. C'est la première fois que la fédération algérienne تلجأ إلى مانجر. هذا المانجر ما يخدمش باطل، يدي دراهم كما تفضلتم قلت بلي 300 ولكن كي نشوفوا لو مونطون دو 60000 اورو اليوم في الجريده اون سي اميزي افير ان كلاسمون في لافريك سي فاسيل. المعطيات موجوده في الانترنت، موجوده عند الفيدراليات. لقينا باللي راتب الكراز ستادير 60000 اورو سي لو دوزيام اون افريك. C'est le deuxième entraîneur le mieux payé en Afrique. يغلبوا واحد. C'est l'entraîneur Camacho au Gabon qui touche 8000 euros de plus, c'est-à-dire 68000 euros. Et الغريب في الوضع c'est أن الكراز يغلب des gens, des entraîneurs beaucoup plus عندهم سي في اضخم كيما ايرفي رونا اللي توشي 54000 في المروك. يغلب مارك فيلموتس اللي كان حاكم لا بلجيك اللي نسينيا ب 50000 اورو في لا كوت ديفوار. ويغلب اكتور كوبر في ليجيبت كي توش 30000 اورو. دوتر اونترينور روالي دار شحال من كوب دافريك ودار شحال من لونترينور تاع الغانا اللي قال العام اللي فات مور لا كوب دافريك افراهام غراند يتوشي 50000 اورو في الغانا. كاسبارزاك في تونس كان يتوشي 24000 اورو. جيريس اللي راح من المالي يتوشي 26000 اورو. دونك ديجا اون تيرم ديجا le montant يتفهموا يبوز بروبليم. Pourquoi il pose problème? Parce que si on avait ramené quelqu'un qui m'a Ali Rozic qui touchait je pense 65000 في la fédération algérienne avec la fédération, le CV il correspond au montant de l'indemnité à la rémunération. Parce que chaque entreprise تعرف باللي كي تجيب واحد حسب الكفاءات تاعك عندك كان صالير. ما تقدرش تجيب واحد ماشي معروف وتعطي له 60000 اورو. انا نظن باللي الكراز كي جبناه كان مازال محكم حتى منتخب وطني. كان مدرب معروف في اسبانيا ولكن كان حاكم دي زيكيب كانت تلعب بالطلعه كانت تلعب بالهبطه. وكي جبناه حنا جبناه 3 جور ابري افوار ايتي ليموجي par Grenade. C'est-à-dire que déjà سلكناه on lui a offert un salaire de 60000 euros pour quelqu'un sincèrement qu'on aurait pu avoir peut-être pour la moitié du prix. Voilà. سي حسين جناد يعني ستانكافيار عطيناه لوكاس الكاس. شوف والله هذا يعني زاتشي خالد زاتشي كيفاش يخمم الله اعلم، يعني كيفاش يفكر باش يدير كونترا يعني بهذا البنود هذا العقد هذايا. احيانا كي نشوف عقد مثل هذا نقول هذا الانسان يعني نهار اللي مضى هذا العقد كيفاش شاف هذه البنود، كيفاش قراهم، كيفاش سمع للطرف الاخر، كيفاش سمع المناجر تاع الطرف الاخر، علاش ما كانش معاه يعني هو يعني يدير رجل قانون معاه اللي يشرح عنده خبره خير منه مثلا. ولكن كاين امور اخطر من هذه. علاش ما يستشيرش كذلك اعضاء المكتب الفيدرالي؟ هذه نفرضوا في حاله فسخ العقد شحال راح يدي هذا الكراز؟ 21 مليار. 21 مليار اللي تساوي حسين جنات سامح لي تساوي 2 مراكز التكوين في الجزائر. يعني تعرف هو لو مونطون تاع اللي من المفروض انه الدوله تمدوا للانديه باش انا نعطيك مراكز التكوين. هذا مدرب هذا مدرب نعطوا له 21 مليار ونطلقوه يمشي. خير الدين زاتشي اونجاجا يعني راح في امور اكثر من هذا الشيء. مثلا كيطلب باش ينظم حفل الكره الذهبيه في الجزائر. هذاك حفل الكره الذهبيه باش ينظموا ووافق، يعني لو كان عطاوه له الكاف كان يدير ينظموا في الجزائر. تعرف شحال يسقام؟ الدوبل تاع واش يدي الكراز 3 مليون دولار. تما سي حسين نفهم من كلامك انه خالد زاتشي لما جاء الى الاتحاديه بين قوسين نفتح قوس لانه ربما الكثير يقول اننا نوجه اتهامات مباشره لخالد زاتشي. احنا نقدم معلومات واذا كان خالد زاتشي يعني ماهوش راضي على هذه المعلومات يتفضل عندنا في البلاطو طبعاً. ويقدم الرد تاعو. يعني نفهموا كانه لما دخل خالد زاتشي للاتحاديه لقى دراهم بزاف. هذه هي حوس وين يصرفهم. هذه هي
يعني كي تشوف مثلا مش عارف انا الفندق في قسنطينه، يعني تروح انت عندك وين تديو في عز الازمه، وعندك وين تدي المنتخب نتاعك وين ما تدفع حتى سنتيم، تروح تدي من الفندق 3 ليالي تخلص 1 مليار. يعني وراك رايح بهذا الشيء. يعني الاقامه تاع المنتخب الزامبي استقامت حوالي 950 مليون. طروجوا طبعا 950 مليون. يعني هذيك يعني صح تشوف هنا باللي هذا الانسان يعني كاين دراهم ديجا في الوقت الحالي. الاتحاديه لي سبونسور تقدر تقول نقصوا بزاف، يعني المدخول ما كاش، وشنو هي المخرج راهو كاين، خاصه مع ضياع التاهل المونديال. يعني ضاعوا سمح لي حسين باش ما نخرجوش فقط من الموضوع. ربما نرد عليك على حفل الكره الذهبيه تاع انا نظن انه لو كان ربما زدشي شافها من جهه انه تكون فرصه بالنسبه للجزائر انه تعاود تولي الكونفدراليه الافريقيه لكره القدم، لانه ما ننساوش حسين ما لازمش يعني لو سيمبوزيوم اللي داروه المغرب في الرباط ثاني كيسقام ثاني للمغرب. شوف هي كاين دي انفستيسمون حسين ماهوش انفستيسمون هذا، اسمح لي، لانه الكره الذهبيه في افريقيا باش اللي تشري اللي دروا يعني باش تنظمها هما تسبب تاع المتعامل الهاتف النقال في البلدان، لان لما تتنظم الان راهي تنظم في نيجيريا كاين متعامل هاتف نقال في هذيك المنطقه اللي شرى الحقوق هذه، استقامت له حوالي 3 مليون دولار ودها باش ينظمها في نيجيريا. الامور كانت راح تمشي بنفس الامر. المهم انه نعاودوا نولوا للعقد سمير الامالي وناخذوا ربما البوند الاول. لو كاس الكراز يتولى شؤون المنتخب الاول فقط ولا يحقوا الاتحاديه جيبوا المنتخب اخرى ولا تعطي له منصب اخر في الاتحاديه. علاش ربما الكل راح يتساءل علاش شد المنتخب المحلي وما كانش ضمن العقد انه يتولى منصب اخر؟ هل هو امر كان زدشي وكانه هدف تاع الشان ماناش حابين نروحوا للشان، ام انه ماهوش حاب يجيب مدرب اخر وهو على باله راح يقصى باش ما يعطيلوش الدراهم؟ كيفاش تفسر هذا البند الاول؟ لا التفسير سهل زدشي في اول الامر كان حاب يجيب ولا تشفاو كان حاب يجيب ان ادجوان لوكال بور الكالاز يعطي له 15 مليون يعطي له 15 مليون ولا l'essentiel l'objectif c'était d'amener et lequel entraîneur adjoint local devait s'occuper de l'équipe nationale à prime des locaux. sauf que الناس اللي تفاوض معاها وبينهم شريف الوزاني والمضوي ce sont des gens qui n'ont pas accepté à être des faire-valoir في الستاف تكنيك. سي دي جون كيما مضوي قالوا انا نجي كوم ان فيريتابل برا دروا تاع الكراز، ما نجيش باش نحط لي بلو في التيران. Et à travers les discussions que Zachi a eues avec ses collaborateurs, il a senti que peut-être que ce n'était pas finalement une bonne idée de ramener un adjoint local ou donc même si Saadane il a affirmé ça c'est Maouch في البيرو fédéral قالوا peut-être que c'est une bonne idée de ramener un local. Ils vont pas le ramener parce que pour des raisons il va pas le ramener parce que un entraîneur local algérien يفرض نفسه avec الاخطاء اللي صارت surtout تكتيكيه مع الكراز obligé يدخل روحه. donc par conséquence Zachi لقى روحه piégé. donc qu'est-ce qu'il fait? Il demande à Karas de le dépanner, de prendre en charge les éliminatoires de la pensant que peut-être que la Libye c'était quelque chose de facile. Et le problème que la tâche s'est avérée beaucoup plus difficile. On a été éliminé avec un rendement ridicule sur le terrain. On a été éliminé contre une équipe qui n'a même pas de championnat national. On a été éliminé contre une équipe qui n'a même pas les moyens de s'entraîner régulièrement dans un centre qui m'a Sidi Moussa. Donc, mais le problème, c'est que qui تشوف العقد كما قلت انت العقد ما ينصش على l'équipe locale. C'est-à-dire que du point de vue contractuel, on a fait travailler illégalement. C'est Alcaraz qui a accepté. Il l'a accepté avec 60 000 euros, mon ami. Et il s'est dit, je vais rendre service. Mais Alcaraz, il est malin dans sa conférence de presse. Je suis pas responsable. Je suis pas responsable. Il y a un autre point. يقبل اسمح لي يقبل وفي نفس الوقت ما يتحملش المسؤوليه. Nous sommes le seul pays au monde اللي نحطوا واحد يخدم على حاجه وما نحاسبوش. ما حسبناش على الشان وما حسبناش على الكاس العالم. وكنا رايحين نمدوا له امبريم اذا كانت كاليفينا لا كوب دي موند. يعني تشيك جوستومون البوند مكتوب نوار سور بلون
En cas de qualification au Mondial 2018, Alcaraz ouvre droit à une prime de 100 000 euros. Mais mon ami, quand vous mettez une clause comme ça, n'importe quelle personne qui défend les intérêts de la fédération, parce que moi je ne suis pas dans la démagogie intérêts nationaux et tout, moi je parle des intérêts de la fédération, qui défend, يقولوا أسنا نزيدوا حاجة ولا ما تكاليفيتش تحمل المسؤوليه. لا نتحمل المسؤوليه. نعاود نيغوسي اون في لو بوان اي وكان درنا هذا البند ça aurait été aujourd'hui une solution. فاصل باش Ce que je veux t'expliquer, c'est que Chan ou la Coupe du Monde aurait pu nous servir de porte de sortie pour mieux négociation. Aujourd'hui, le bend, il arrange que les intérêts de Alcaraz. وسورتو يحصل la fédération. aujourd'hui اليوم رانا في حصله، يعني ما عندناش عقد فني مرتبط. مثلا اذا كانت اون سيري تاع النتائج السلبيه ممكن المدرب هذا نقيلوه. اليوم راهم في حصله حتى في الاتحاديه جوستومون، حتى في حاله الاقصاء، من كاس، يعني من كاس افريقيا، يعني حتى في الحاله وين ما نكونش متاهلين الى كاس افريقيا، لو كاس الكراز يكمل يعني التصفيات كاع، يكمل كاع المباريات ويخلص حتى نهايه التصفيات. هذا العقد يقولوا له من الناحيه التقنيه، يقول لك عقد الحق المطلق، يعني الحق المطلق اون فافور غير لوكاس الكراز. هو العقود طارق يعني تمضى من طرفين، تمضى باش اما نمددها او نفسخ العقد. والعقد فيها محاور، فيها المده، فيها الجانب المالي، فيها ظروف العمل، فيها الاهداف المسطره، وفيها شروط تاع فسخ العقد. في العقد هذايا فيها كل شيء، ما فيهاش الا شروط في مصلحه كل الامور في مصلحه الكراز وحده وليس في مصلحه المنتخب الجزائري. طبعا كل يعني كي تقراها هكذايا ما تقدرش، يعني ما تقدرش تتكلم معاه. انا كي قلت يعني اليوم باللي رانا في يد الكراز، رانا في يده، يعني ما تقدرش الان. لان اذا كان تشوفوا حتى الوزير لما تدخل وطلب باقاله المدرب، يعني خير الدين زتشي كي لقى روحه يعني محاصر، ما كاش كيفاش يدير، مشى دها للمكتب الفيدرالي. اليوم المكتب الفيدرالي قال يلا نتفاهموا كيفاش نحيوه. اليوم قال المكتب الفيدرالي قال ناجلوها حتى بعد المقابله تاع نيجيريا. يعني حتى اليوم وهناك اطراف المكتب الفيدرالي قالوا له انت حصلتنا فريها انت، ولكن الحوصله اللي خرجوا بها ان المكتب الفيدرالي زاد مد مهله للالكراز حتى بعد نهايه المقابله تاع نيجيريا. هذا واش دار يعني خير الدين زتشي؟ يعني كان عنده يربح الوقت ويخسر وقت من المنتخب الجزائري. طبعا ماشي يخسر وقت فقط، خاطرش انا الان يعني شوف الست اشهر اللي فاتوا والله الانسان ما يندمش عليهم، تندم على الوقت اللي مازلنا نضيعوا فيه ورايحين المستقبل. ما كان حتى فائده يعني راح نجنيوها. لان اليوم هو المكتب الفيدرالي، اليوم هو الوزير يزيد يتكلم معاه. واش قلنا اليوم؟ قال المكتب الفيدرالي راهو زاد عطاه مهله، مانيش وحدي، هذا هو المتنفس، ولكن هذا المتنفس هذا مش راح يوصل للنتيجه. نعم. جوست ان بريسيزون كونت سير اذا قدر الله. Bon, c'est quelque chose d'exclu parce que les éliminatoires, c'est une formalité avec surtout si avec si l'équipe est qualifiée, est éliminée en quart de finale. En quart de finale, Alcaraz, la FAF هذا هو السؤال اللي كنت هذا هو الامور اللي محير، يعني مستحيل اي عقد peut le résigner, mais à condition. C'est-à-dire que s'il ne réalise pas l'objectif des quarts de finale, on a 3 mois de salaire d'indemnité, c'est-à-dire 180 000. Cela est interdit par le Code de travail, mon ami. Cela s'appelle de l'abus de confiance. On n'avait pas le droit de donner des indemnités à quelqu'un qui a échoué dans son objectif. Ça, هذا القانون ينص c'est أمر غير شرعي. انا حبيت نوقف عند هذا سمير، لانه الكراز هنا انا اي مدرب في بلاصتو يقول لك انا ماذا بيا تيليمينا في البريمي تور، لانه راح ندي 180 000 يورو، الور كو كان يتاهل للنصف النهائي يدي 50 000 يورو، ولا يدي لا كوب يدي 150 000. تسمى من الاولى هو ربح 180. تسمى يعني غانيون سي الوحيد اللي يرفد. انا ما كان حتى واحد يقدر يتقبل هذا الشرط يعني. مي لا فيدراسيون قبلته لي ريبريزونط لا، يعني اذا ربح اذا خسر يدي 180 وين ربح يدي 150 يعني يدي 180. يكمل حتى اعطيني اسم. انا نتحدى الفيدراليه الجزائريه تعطيني اسم فيدراليه افريقيه تمد 150 000 اورو
pour le titre africain. C'est vrai qu'il y a de l'argent au niveau de la fédération. Il y a 700 milliards de dollars, de centimes, c'est ça. Mais ce n'est pas une raison pour offrir. C'est vrai que peut-être que dans la tête de Zotchi, ce n'est pas réalisable, on ne va pas gagner la Coupe d'Afrique. Mais mettre sur un contrat qui est un document visuel, c'est des 150 000 euros, alors que le type avec des 60 000 euros, prise en charge totale. Moi, je pense que c'est comme si on distribuait de l'argent comme ça. Et ça, c'est pas رانا في عز التقشف. c'est pas légal. محمد يعني امر مثل هذا وكانه يبين انه خير الدين زتشي بعيد كل بعد على الامور المتعلقه بالعقود المتعلقه بالتسيير. انا نظن طارق انه قرار تعيين لجنه في المكتب الفيدرالي الاخير انه اللجنه يترأسها رئيس نصر حسين داي ولد زميرلي بشير ولد زميرلي. هو دليل على فشل. هو دليل يعني ربما اقرار حتى بالفشل تاع خير الدين زتشي في تسيير امور المنتخب الوطني. وهذه اللجنه يعني وهذه المعلومه ما مدوهاش في تقرير المكتب الفيدرالي. اللجنه هذه راح يكون من مهامها كذلك البحث عن مدرب جديد للمنتخب الوطني في حاله ما اذا تم فسخ عقد لوكاس الكراز. ايضا لما نشوفوا هذه المبالغ الماليه والاوروات الالاف من الاورو اللي تروح وكانه في وقت نطالبوا الانديه بترشيد النفقات، نطالبوا الانديه بتعقل في منح اجور المدربين ولا حتى للاعبين. اليوم الديانجيزي تاع اللي كان يهدر عليها زتشي نورمالمون تحول للفيدراليه باش تحاسب الفيدراليه على هذا مثل هذه الامور. محمد نعم جوستومون في الخطاب تاع خير الدين زتشي حتى الخطاب تاع لا كومبان تاعو قبل ما يترأس الفاف يتكلم على التسيير العقلاني للاموال على مستوى الانديه. انا نظن انه هكذا حتى الاتحاديه لازم لها دي ان سي جي واحده اخرى باش تحدد وباش ماشي تراقب لكن باش تعرف كيفاش تسير الاموال على مستوى الاتحاديه الجزائريه لكره القدم. انا اليوم السؤال اللي نطرحه كيفاش راح نقدر يعني نتخلص من لوكاس الكراز اللي بين في الفتره اللي قضاها مع المنتخب الوطني انه ماناش رايحين معاه بعيد، ماناش رايحين مع لوكاس الكراز. ماهوش الناخب الوطني اللي لازم للمنتخب الوطني، ما نقصوش من القيمه تاعو، لكن مع المنتخب الوطني ما مشاتلوش، ما شكش راح تمشي له. انا يعني كيفاش راح نتخلص من الكراز؟ وهل اعضاء المكتب الفيدرالي اللي ما شاورهمش خير الدين زتشي لما ماشي ما شاورهم وعطاو الراي تاعهم وقالوا له ماشي هذا المدرب اللي لازمنا في المنتخب الوطني، لانه كاين مشكل تاع تواصل، مشكل تاع لغه بين اللاعبين وبين المدرب ومحيط المنتخب الوطني، وما سمع لهمش. كيفاش راح يقدروا؟ هل راح يقبلوا يعني يسلكوا خير الدين زتشي من ورطه كيما هذه؟ نعم، ربما ناخذوا الحلول منك. يلا كيفاش نقدروا نتخلصوا من هذا المدرب؟ ماشي قضيه قبل ما نروحوا قضيه التخلص من المدرب امر صعب ماهوش سهل. روحوا قضيه التسيير تاع الفيدراليه. شوف خير الدين زتشي نهار اللي قرر باش يجيب التقني الفرنسي بلاكار ثماك بين بانه ضعيف في التسيير. لماذا؟ انا نقول لك لانه واحد الوقت احنا يعني كنا كاملين نقولوا بان خير الدين زتشي نجح في الاكاديميه تاعو نجح، ولكن ثماك واش دار؟ كاين اجانب اللي كانوا يسيروا في الاكاديميه، حب نفس الشيء اللي داروا في الاكاديميه. سي لا ميم شوز انت تسير الاكاديميه ولا تجيب ناس اسمح لي عندهم عندهم مستوى يسيروا لك الاكاديميه يخرجوا لك بن سبايني. انا معاك، انا نهضر على كشخص يعني التسيير هو كشخص. لماذا جاب بلاكار؟ لانه حب جابوا، احنا كنا نستنى يجي فيهم ويجيبوه كمدير فني وطني، قال لك لا نجيبوه كمستشار في الاتحاديه. هنا تفهم بانه كان راح يجيبوه باش يكون هو المسير الفعلي تاع الاتحاديه من جانب التقني. من جانب التقني حسين، من جانب التقني نشوفوا احنا من جانب التقني يعني كي يمشي لك الجانب التقني يمشي كلش. لان احنا اليوم لو كان المنتخب الوطني فاز على زامبيا ذهابا وايابا ما راناش هنا نتكلموا في هذه الامور. انا نقول يعني لو كان الجانب الفني صح يعني بلاكار يعني لو كان تفاهموا يعني وبدا في الاتحاديه، انا نظن باللي كان ما يسيرلوش غير الجانب الفني، كان يطلب منه باش يسير له امور اخرى.
يعني فشل في التسيير طبعا سواء في فشل ذريع في التسيير. الكل كنا نصوروها بما فينا احنا كنا نصوروه انه الحل الوحيد للكره الجزائريه. هذا هو، يعني انا شخصيا كنت نقول هو الحل الوحيد، ولكن مع مرور الايام اكتشفنا امور، اكتشفنا باللي الاكاديميه سيروها ناس اجانب، هو ماديا يعني وفر لهم ماديا. يعني حسين هذا هو المسير، حسين. لا المسير يكون يعرف. كي تعرف تخير الناس. شوف كاين المسير وكاين اللي عنده اموال. فرق بين واحد يكون مسير شوف المسير اللي يكون كومبيتون بدون يعني اموال يقدر يخلق. على ما جابش الناس يشاورهم في قضيه الكرز وخذ القرار واحد. هذا هو المشكل. شاور مانجر المغربي. كاين نقطه مهمه. المشكل سي كزوتشي كي جاب سي فضيل تيكانوين. Pour le volet technique, pour la restructuration de la DTN, il comptait sur Tekanouin. Sauf qu'avec le temps, comme avec Alcaraz, une autre erreur, il s'est rendu compte que Tekanouin ne faisait pas l'affaire. Donc il s'est rabattu sur Blakar. Il a essayé avec Blakar. Maintenant, il va essayer avec des techniciens allemands et espagnols jusqu'à ce qu'il trouve chaussures à son pied qui m'égolo. Mais le problème, c'est l'akhta اللي فاتوا شكون يصحهم. تيكانوين راح ديميسيونا بور دي زونتيمون تكون. وكاين ناس اللي يحذروه قبل ما يجيب تيكانوين. كاين ناس قالوا له يا ودي شوف الاسباب اللي مشى عليها تيكانوين، لان تيكانوين قاله مكتب فيدرالي سابق وذكر الاسباب اللي خلته يقيل تيكانوين. يعني لو تطلع فقط على الاسباب هذيك ربما تراجع حساباتك، تشوف ربما كان اللي يصلح. نكرروا يعني احنا نجيبوا الفشل وراء الفشل. سمير لامالي، يعني لما نشوفوا اليوم الحصله هذه الكبيره وين راه الحل؟ يعني يلا نعاونوا زاد شيء كيفاش نقدروا المدرب هذا نحيوه من المنتخب الوطني. ما نسقسي بحناشي هو مول في franchement moi on peut demander maintenant Zachi c'est lui qui a ramené Alcaraz donc il lui a rendu service quand même دار له في السي في تاعو وحكم ليكيب ناسيونال d'Algérie. peut-être que كما قالوا مع شان تيمرون سيرفيس aujourd'hui il peut lui هذا المدرب راح تقدم بالعقد تاعو حطوا على مستوى الفيفا باش يحافظ على حقوقه. يعني تبين حتى جامي كل واحد في وقت في طاوله لي نيغوسياسيون كل واحد يحط لي بيون تاعو. mais moi j'exclus pas aussi qu'il y ait un arrangement à l'amiable et au lieu تعطي له 20 مليار تعطي له 10 je ne sais pas mais on va casquer pour quelqu'un qui a fait une erreur stratégique. لانه حتى الكراز يعني لو توقفوا الان ما يقدرش يخدم في اي فريق حتى يكمل المده يعني سنتين، وهذه ثاني مش مليحه عليه هو وحده. ثانيا يعني اقاله مور اقاله لانه هو كان في فريق اقيل منه يجي المنتخب خلينا. ولكن الان يعني لو كان حتى هو يعني كما نقولوا يخشن راسه. يعني انا ما نروحش نعطيني خلصني عامين وتخلصوا في عامين، ولكن مده عامين بالنسبه للمدرب اللي يبتعد عن العمل عن الميدان في مده عامين ينساوها من بعد. يسمى حتى هو يصبح خاسر في بعد يدي الاموال مثلا يديها كامله ويتوقف عامين يصبح حتى هو يصبح خاسر في القضيه. لانه من بعد ما كاينش كيفاش شكون اللي راح يحوس عليك انت مدرب اللي يتوقف عامين من بعد شكون اللي يحوس عليه باش يخدم معاه. هذه النقاط ربما يقدر يستغلها زاد شيء باش يحاول كيفاش يتفاوض معاه. وهذا الكونترا تمد دي زيكسبير باش الناس ما يخبيش تمد لا فيدراسيون لا دوني دي زيكسبير ردوا له قالوا له ريان افير il est défavorable. Il n'y a rien à faire parce que des fois soit تخلص سوا ما عندكش parce que des fois parce qu'il y a des experts financiers تعطي له كونترا تقول له trouve-moi des brèches dans ce contrat. c'est comme ça. دخله كيفاش نحكموه. les experts قالوا له il y a aucune brèche. راك في يده يعني ما عندك مدى. كيما يقولوا توجهوا بالنداء يا سي الكراز فهم روحك. بالعاميه اللي يلعبوا الدومين يفهموا هذا. كاين اللي يغلق الدومين باش يربح باسكو يحسب في يده حسب باللي يقدر عنده عدد الاقل. هذا سيز يغلق الدومين بالدومين وفيه دوبل سيس وفيه دوبل سيس وما على بالوش باللي يغلق الدومين. هذا هو المشكل. لا المشكل وين راهو يعني واش رانا نستناو من الكراز من المقابله تاع الكاميرون وتاع نيجيريا؟ واش رانا نستناو منه؟ ميراكل بوتيت ميراكل تربحهم يعني هذه المقابله. Oui, moi je pense dans l'esprit de Sotchi c'est ça. Il attend un miracle pour démontrer à tout le monde que il n'a pas fait un mauvais choix. Il va continuer jusqu'au mois de mars et jusqu'à ce que le jour ça sera trop tard. حتى يروح الشيء بعد يعني حتى ظروف العمل للمدرب قبل المقابله تاع الكاميرون رانا نشوفوا باللي كاين امور داخل في المنتخب يعني ما تبشرش بالخير خلاص. يعني مع الكاميرون الله يستر. وكما ما قال ما تبشرش بالخير
où l'autorité, c'est-à-dire le ministère de la Jeunesse, il s'est démarqué. Quand vous avez un ministre de la Jeunesse et des Sports, il dit que je ne suis pas d'accord avec la mise à l'écart des cadres de l'équipe nationale, il dit c'est très grave. C'est très grave. Il dit plus directement que celui qui a écarté les 4 joueurs, c'est trompé, c'est écrit dans la presse aujourd'hui. C'est-à-dire que là من جانب اخر حتى الوزير قال انه نعطيو قال باللي شوي با داكور يعني سي دي بيلي دو ليكيب مي من جانب اخر قال نعطيو الوقت نسمعوا للوزير الهادي ولد علي حول خير الدين زرتشي. المكتب الفيدرالي تاع خير الدين il est à 6 mois d'activité. Je pense qu'on peut pas, c'est très tôt de l'évaluer et de dire qu'il a travaillé, il a bien travaillé, moins ou pas du tout. On lui laisse encore du temps. Ça c'est pour parce qu'il doit aussi donc assainir la situation. On parle de cohésion et de stabilité et de concertation qui n'existe pas avec la Ligue de football professionnel. Parce que et je le dis en présence de toutes les fédérations, les équipes nationales, c'est une ligne rouge. المنتخبات الوطنية خط أحمر. محمد بوخمية، هل تم تجاوز هذا الخط الآن؟ صحيح انه من جهه عنده الحق الوزير الهادي ولد علي لما يقول في 6 شهور ما نقدروش نديروا تقييم، يعني ما نقدروش هو بحد ذاته يعني انتقد هذا الجوجمون sur ولا اون في ان بيلون sur le travail تاع لا فيدراسيون اي بوكو بلوس خير الدين زرتشي. بصح نقدروا عندنا كاين مؤشرات أنا نطرح أسئلة. هل في ال6 شهور هذوما كاين يعني استراتيجية لتطوير كرة القدم، لربما تحسين ولا إيجاد حلول باش نسلكوا مشروع الاحتراف على مستوى الأندية برنامج مكتوب كل الأندية مفلسة؟ هل كاين على الأقل دراسة من طرف الاتحاد الجزائري لكرة القدم؟ هل في 6 شهور هذوما هل قدرنا نديروا مديرية فنية وطنية؟ ما درناهاش. درنا كما تكلمت سمير، درنا شخص دار مشاكل وراح. اليوم راهو كاين واحد انتريمير. هل قدرنا نديروا هذوما؟ هل يعني درنا استراتيجيه باش نحسس لي بوفوار بوبليك على مشكل الهياكل، مشكل الملاعب اللي راهم يعانيوا فيها الانديه تاعنا؟ كاين 3 انديه باش نتكلموا على الجزائر العاصمه فقط، كاين 3 انديه كبيره عندها تاريخ، شباب الوزداد، ناصر حسين داي واتحاد الحراش يلعبوا في ملعب واحد خلته هنا فرنسا طارق بوفليح. هل هذا الشيء منطقي؟ هل كاين استراتيجيه أو دراسه 7 فرق او هل كاين دراسه من طرف الاتحاد الجزائري لكره القدم باش ربما نحسن ولا نطور بطولات الفئات الصغرى؟ صحيح انه ما نقدرش نحكم على عمل خير الدين زرتشي في 6 شهور. بون ديباسينا 6 شهور، انا قريب 7 شهور، لكن ما كانش بوادر تاع اشياء اللي تخليك اللي تقول او موان كاين بدايه مشروع دخلنا رانا داخلين في ورشه بدينا نحفروا. نعم سمير، سؤال فقط. يعني بهذا العقد اللي داروا زرتشي الكراز، الكثير يقول لك كنا قادرين نجيبوا انشوريتي ونقدموا له مثل هذا العقد ويقبل في الجزائر. يعني هل تجاوز زرتشي يعني لا لين روج كما كان يقول الوزير؟ شوفوا كان الافاف ما ديباساش لا لين روج، كان المينيستر لا جونيس دي سبور ما يهضرش هكذا. Le discours du ministre veut, c'est une intervention. En fait, c'est clair que le ministre est en train d'intervenir directement dans la gestion de la fédération de football. Quand on porte un jugement technique sur la liste des convoqués, il n'y a pas sur l'entraîneur, sur la nécessité que Ztio Kharbadj لازم يتفاهموا لازم يهضروا. Alors que Ztio il peut aussi dire انا ما نخدمش مع Kharbadj. Mais le ministre non, il dit pas ça. Il dit que vous devez travailler dans la sérénité et ensemble. C'est-à-dire que la ligne rouge elle a été largement dépassée. Sauf que moi ce que je vais le dire franchement encore une fois aujourd'hui, c'est le contrat هذا les راهو maintenant public. Moi je demande à ce que le MGS s'intéresse à ce contrat au lieu de s'intéresser à la liste de l'équipe nationale. C'est très important. On parle d'abus de confiance. Il faut demander des comptes aux personnes. Pourquoi vous avez signé? Pourquoi vous avez intégré ce genre de clause? احنا ما بدناش نتهموا de quoi que ce soit, mais il faut que des gens qui sont dans un poste de responsabilité qui m'a la FAF, il faut qu'ils rendent des comptes pour que les mêmes erreurs ne soient pas reproduites. Voilà. امام هذا الاخطاء ربما اليوم سيبلا راهي عند زرتشي، الكثير ربما يبحث عن طريقه التخلص من الكراز وايضا من زرتشي، والدليل محاوله هذا الاخير في اخر مكتب فيدرالي باستماله اعضاء
الجمعيه العامه من رؤساء الرابطات وخلاهم يعملهم هو شخصيا كمحافظي اللقاءات. هل هذا يعني انه السفينه بدات تغرق تاع خالد زتشي؟ شوف، قبل ما نروحوا باش نحملوا المسؤوليه كامله، مش احنا اللي نحملوا المسؤوليه لزتشي، يعني الوزير هنا يحمل، والارقام توضح يعني الوزير يحمل المسؤوليه الفيدرالي، يحمل المسؤوليه لزتشي، ولكن انا نقول لك المسؤوليه يتحملوها كلهم بما فيهم الوزير، لان حتى الانتخابات يعني لان ما بني على باطل فهو باطل، لان حتى الانتخابات ما تنظمتش بطريقه يعني العام والخاص. يعني حسين سامح لي، باش نفوتوا يعني ما نبقاوش في نفس في افريقيا، رانا في افريقيا في كل يعني نبقاو متخلفين. لا اليوم كل بلدان تكلمت قلت ما ندموش على الشهور هذه. اليوم من على بال حسين باللي انك في الجزائر ولا في المغرب ولا في تونس ولا حتى في مصر باش تكون رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم لازم يكون عندك الدعم ولازم تكون موافقه تاع السلطات العليا. ولكن دعم شفنا رؤساء من قبل حكموا الفيدراليه الجزائريه كلهم عندهم دعم. يعني ما كاش ان بريزيدون اللي جا باراشوتي طاح هكذايا ولا حكموا جماعه قال هذا واللي كلهم عندهم دعم. وباش تحكم الاتحاديه الجزائريه لكره القدم، باش تحكم الفيدراسيون، منصب سياسي اكثر من منصب رياضي. نعم منصب كبير. نعم. نولي للسؤال تاعي. قلت اليوم مع التحصين نفسه اليوم خالد زتشي من محاولات من هنا وهناك لزعزعه. شوف، هذه تاع المحافظين تاع المقابلات هذه راح يزيد يعني حتى يعني خرج كلام بان ماشي خرج كلام يعني تصالحوا زتشي تصالح مع قرباج وانتهى الامر وقالوا كل شيء ونتكلوا على الله ونبداو نخدموا. انا نظن هذه تاع المحافظين تاع المقابلات راح تزيد يعني تخلق مشكله بين الرجلين، تخلق مشكله بين الهيئتين بين الفاف والرابطه، لانه هذه يعني شيء صريح باللي راح الفيدراليه تتخلص من المحافظين تاع الرابطه وتجيب يعني محافظين تاع الرابطات الولائيه باش هما يكونوا يخرجوا محافظين، وهذا كله باش يكسب يعني لانه هنا زتشي حس باللي حتى اللي انتخبوا عليه يعني رؤساء الرابطات الولائيه يعني بداوا يدوروا عليه، يعني بداوا يتخلوا عليه. دونك انت اذا راك متاكد باللي رؤساء الانديه يعني 32 هذوما رؤساء الانديه راهم ضدك، واليوم اللي كانوا معاك بديت تفقد فيهم بالواحد، ومن بعد واش راح تبقى دير؟ مين الاحسن انت تنكمل ارفد باكاج راكم شي، هذا واش كاين. في الاخير سمير، يعني هل الحل ما هو الحل؟ هل ضروره لم شمل الجميع والتحدث بشفافيه يعني كل واحد يحمله المسؤوليه تاعو، ام انه الصراع هذا وين راح يخرجنا؟ الصراع وين رانا في ازمه، دونك ما راناش في الصراع، رانا في الازمه. ماتنون moi je pense la solution maintenant c'est que les acteurs du football, que ce soit les présidents de ligue régionale ou les présidents de club, enfin en général c'est les membres de l'Assemblée générale, c'est à eux d'assumer leurs responsabilités. Il faut qu'ils s'expriment, parce que là je vois c'est beaucoup plus la presse qui s'exprime. Mais on essaye de faire parler des acteurs du football. Il y a une certaine retenue, une certaine remettant, une réserve. Mais maintenant, aujourd'hui, les acteurs du football et aussi le ministère de la Jeunesse et des Sports, il faut qu'ils assument leurs responsabilités. Disent les vérités. J'entends le ministre, c'est vrai qu'il fait bouger les choses, mais des fois, il use beaucoup de ce langage diplomatique qui consiste à dire il joue le rôle de l'arbitre. Non, il faut demander des comptes aux gens. Et quand on a des haltes, quand on a des virages qui m'aident Al-Karaz ou Tekanouin ou le directeur Sidi Moussa ou Khli ou Sharaga, je voulais juste ajouter une chose par rapport à les 30 000 euros le manager. Vous savez qu'il y a Mara cadre de la fédération a démissionné à cause de ça, parce que entre-temps, elle n'a pas voulu signer le virement de la commission. Il y a des gens aussi dans ce pays intègres qui refusent de mouiller dans ce genre de choses. Le manager هو اللي نظم مباراة الجزائر avec 10 000 euros. Donc on a un cadre قديم في la fédération, c'est Mara الناس قاعد تعرفها, qui a démissionné de la fédération. Pour d'autres raisons aussi, mais pour cette raison. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, on ne peut pas laisser quelqu'un faire n'importe quoi sans lui demander des comptes. C'est très important. 6 mois ou une année ou un mois, أنا ما نقدرش ندخلوا في الحيط ونخليك رايح. Non. Il faut demander des comptes. حسن جند، يعني باش ننظموا مباراة ودية منتخب الجزائر
لازم واحد يكون وسيط باش نديروا 2000 يورو نعطيو له 2000 يورو لا باش نضم، سامح لي حسين، باش نضم مباراه وديه مع البرازيل ومع الارجنتين مع غينيا دي ماناجر، مي هذه غينيا هما يطلبوا منا هما اللي يحوسوا يلعبوا معنا صح. يعني شوف يعني هذه من البدايه مش عارف يعني هذه كلها دلائل توحي هذه الدلائل كلها توحي باننا ماشيين في طريق، ماشي هذه هي الطريق اللي نمشوا فيها، يعني الطريق هاو باين اون برانسيب نروحوا هكذا وحنا رانا نمشيو في اتجاه المعاكس. En plus de ça, c'est Nadi, il le dit. En plus de ça, pourquoi quand il y a eu contre la fédération, vous voulez chercher un agent? Pourquoi on a écarté les agents algériens? Il existe des compétences en Algérie. Il y a des compétences en Algérie, ici en France, qui ont, moi je le sais. Pour avoir le 8e choix, qui ont proposé leur service pour l'entraîneur national et pour le mondial. Non, pourquoi on s'est abstenu pour y aller vers un agent marocain? تحب تمد الدراهم مدهم اموال لالجيريا. شوف كاين اعضاء في المكتب يقدر يجيب لك اي مقابله في افريقيا، كاين واحد كيما جاهد زفزاف اللي جوز يعني حوالي 16 سنه ولا مش عارف في الاتحاديه، يعرف كل هذه الامور في افريقيا. 16 سنه هو يريزيرفي لي زوتيل. لا عنده يعرف مليح، يعرف ماشي قال يريزيرفي لي زوتيل، عنده علاقات مليحه مع الاتحاديات الافريقيه ويقدر يجيب لك اي مقابله في اي وقت. Qui aujourd'hui s'est retiré, c'est la troisième fois qu'il n'assiste pas aux travaux du bureau fédéral. هذا يوحي أن الأمور داخل المكتب الفيدرالي أيضا محمد ماهيش على ما يرام. هل السؤال اللي حبيت نطرحه، هل خير الدين زدشي واعي اليوم بالحجم الخطأ اللي داروا أم أنه أنا نطرح سؤال أوترومون؟ هل الوزير اللي صدر اللي كنا مع كل لي ديمارش تاعو اللي دارهم وكاع وكل يعني لي زاكسيون اللي دارهم منذ القدوم تاعو، نوطامون لما بدا يحاسب الفيدراليات وبدا ينحي الناس اللي فشلوا صح، اللي فشلوا على راس الاتحاديات يعني الرياضيه. اليوم نظن انه جاء الوقت انه ندخل ونفتح ان فري ديبا، ما نقعدوش في لي ديتاي وحوايج اللي ساهلين، هذاك ما جابوهش هذاك ما داروش، شكون يقرر الملاعب اللي يلعبوا فيها المباريات، هذه سهله. لو فري ديبا في كره القدم الجزائريه هو المشكل تاع الهياكل، مشكل الملاعب، مشكل تاع نحاسبوا الناس اللي الكفاءه ونحاسبوا الناس اللي فشلت واللي غلطوا. كيفاش طارق بوفليح في 5 جويلية منذ دخلت انا للصحافه يعني سكوندال مور سكوندال في 5 جويلية، ولا واحد وصل عند القاضي التحقيق ولا وصل يعني يتحاسب على الاشياء اللي دارها، ومازال يعني المشاكل في ملعب 5 جويلية والاموال تروح ايضا. نعم، لو فري ديبا في كره القدم الجزائريه هو كيفاش ندير مع هذا، كيفاش نقدر نطبق يعني قانون الماليه تاع 2010 تاع النوادي كاع راهم يستناو في لي سونتر دونترينمون تاعهم، ولي 10 مليار اللي وعد بها رئيس الجمهوريه السيد عبد العزيز بوتفليقه. كيفاش نسلك الانديه من يعني ملافايت اللي راهم فيها كاع الانديه. هذا لو فري ديبا في كره القدم الجزائريه، وماشي يعني دي ديتاي محرز ولا سليماني. نعم جوست محترق على ان سوجي هام. البارح المينيستر لا جينيس سبور اللي هادي il a dit que le problème تاع 5 juillet ce n'est pas la direction de locaux, c'est la société, les sociétés اللي خدمت الغازون. نو العام لازم يعرف باللي هذيك لا سوسيتي ما عندهاش كونفونسيون مع 5 جويي. كيفاش انت تقول باللي هادو ما يسون ريسبونسابل alors qu'il n'y a aucune relation de travail entre les deux parties? Non, la direction de locaux est responsable de ce qui s'est passé en été. La مبالاة اللي كانت en été, elle est responsable. C'est pour ça que je dis que les responsables, que ce soit au niveau de la fédération ou les autres fédérations ou في المنشآت الرياضية, faut qu'on leur demande des comptes. Il faut qu'on leur demande des comptes. حتى المسؤوليه مركبه، لانه لو نوليو القضيه على رجاله يعني قضيه ملعب 5 جويلية، المشكل انه ما عندناش كازونيير في 5 جويلية، لازم شاك فوا نحبوا نبدلوا لابوليس، لازم نحيو كلش ونعاودوا نغرسوا من جديد، وهذا يدي وقت يعني اللي كومبليكي. المسؤوليه يعني مركبه على شحال من طرف. هذا هو ربما اللي لازم نعالجوه، ما نبقاوش ديزيني هذا ولا ما نديزينيش ولا شكون يخير الماتش. اليوم حسين باش نختم يعني هذا العدد، هذا الوضع بالذات وهذه الازمه الماليه اللي تمر فيها الجزائر، هل يعقل ان نواصل هدر هذه الاموال دون خدمه الكره الجزائريه بل لاغراقها اكثر؟ لا مستحيل. يعني هنا يعني هذه في يعني الدوله اللي قاستها الازمه صح،
يعني كما رانا احنا وتشوف الاموال تهدر بهذه الطريقه، كاين رؤوس بزاف تمشي يعني. نعم. هنا ماكش داير الرياضه فقط للهويه، راه كلش يعني اموال. انت طالب يعني احنا نطالبوا الشعب بالتقشف ونطالبوا هذيك وغلاء المعيشه والاجور ما كاش، ويجي واحد يدير ملايير هكذا بسهوله توقع له عليهم وتمد له في الملايير. نعم. هذه ما صراش، هذه تصرا غير عندنا. شكركم ضيوفي، احنا رانا ندوا لما تكون الامور غير واضحه. سمير هكذا Oui, voilà, juste لازم يكون كوراج لدى الجميع. On fait le procès de personne. Ce qu'on veut, c'est que des erreurs, excusez-moi l'expression bête qui m'a donné, mais il faut pas, un dirigeant, il doit pas mettre dans la même balance son orgueil personnel et l'intérêt de la fédération. الإنسان اللي غلط يقول غلط، مشي تمدد الوقت ويكمل في الغلطه تاعو، في الغلطه juste pour sauver son orgueil personnel. Il faut avoir le courage de dire je me suis trompé et rectifions ensemble les erreurs. باش ما يتكرروش هذه الاخطاء يلزم الكفاءه، هذه هي. اذا ما كاش كفاءه يروح زتشي ويجي واحد كيما زتشي، نبقاو في نفس المشاكل ونبقاو في نفس واحد نجيبوا ان اوتر انترينور. سي نروحوا بهذه العقليه اون فا فير اون اوتر ايرور دو كاستينغ. لازم نحسنوا روحنا في لي نيغوسياسيون في لا تكنيسيتي دو لا. وهذا لازم تكون بالعمل الجماعي، ماشي كل واحد يدير وحده، ماشي واحد وحده. نعم. المهم نتمنوا انه الرساله وصلت. شكرا لك سي حسين، شكرا سمير، شكرا لك محمد، شكرا لكم مشاهدينا على طيب الاصغاء والمتابعه. يا بالمنى والسلام عليكم ورحمه الله. مساء الخير، اهلا بهارون ومجدة. اهلا بك مشاهدينا الكرام اينما كنتم، اهلا وسهلا بكم. اضحى وزير الشباب والرياضه الهادي ولد علي وزير التناقضات بامتياز من خلال التصريحات المتضاربه التي اضحى يطلقها ما يعكس حاله التخبط التي هي عليها الرياضه ببلادنا، والتفاصيل مع وليد معمري. يصنع وزير الشباب والرياضة الهادي ولد علي الحدث بتناقضاته المتكررة حتى يخيل لك أن الأمر يتعلق بوزيرين مختلفين باسم واحد. ذلك هو حال تصريحات المسؤول الأول عن قطاع الرياضة في بلادنا، فتارة يخرج للرأي العام بتصريحات مطالبة بإحداث ثورة في المنتخب. Il faut questionner les joueurs, cette équipe, de deux choses l'une. Soit elle ne peut plus jouer, donc la solution donc elle est toute indiquée, ne peut plus donner, donc il faut reconstruire une nouvelle équipe. لكن ذات الوزير يعود ويستغرب لإبعاد لاعبين محترفين على شكلة محرز وسليماني وبن طالب. Je pense الكل يعني متفاجئ فيما يخص طرد ولا استدعاء يعني اللاعبين كما محرز واللاعبين كما بن طالب وسليماني. دونك جو بونس من الثلاث لاعبين من بونس سي لي بيليي دو ليكيب ناسيونال. ولد علي لم يتوقف عند هذا التناقض، فتناقضاته لا تعد ولا تحصى. مرة يأمر بضرورة التشاور بين زتشي ومحيطه ليعود ويفند نفسه. زتشي هو الآمر الناهي في كرة القدم الجزائرية، وعلى قرباج الرضوخ. لازم يكون التعامل، لازم يكون التنسيق، لازم يكون الحوار، لازم يكون التشاور خدمة للرياضة. Le responsable numéro 1 du football algérien, c'est la fédération algérienne du football. Et la ligue doit travailler de concert avec la fédération. وزير التناقضات بشعار نجرح ونداوي. تارة زتشي يجب أن يسأل ويحاسب، وتارة أخرى 6 أشهر لا تكفي لمحاسبته. رئيس عنده الدعم الكامل والتام للوزارة، لكن de lui une évaluation et nous dire qu'est-ce qui s'est passé. On ne peut pas évaluer une fédération au bout de 6 mois d'activité. مستحيل. ما نقدروش يعني aujourd'hui demander des comptes à une fédération 6 mois après son installation. حتى الناخب الوطني الكراز الذي طالب بضرورة محاسبته عاد ليؤكد على أنه لا يستطيع الحكم عليه والتدخل في عمل الفاف. Cet entraîneur, on le ramène, il faut qu'il gagne nos matchs.
S'il ne gagne pas nos matchs, ça veut dire qu'il y a un problème. Donc il faut se poser des questions, il faut qu'on se questionne. La mission du ministère de la Jeunesse et des Sports, ce n'est pas de ramener, de recruter ou de limoger un entraîneur. هي جملة غرائب وتناقضات للمسؤول الأول في الرياضة ببلادنا، فلا داعي للاستغراب من حالها حاليا في ظل التخبط حتى في التصريحات. نظمت اللجنة الأولمبية الجزائرية فوروم وطني حول رياضة نسوية بفندق آزاد بزيرالدا، تم التطرق فيه إلى الظروف العامة التي تحيط بالرياضة النسوية في الجزائر. وتحول الفوروم من ملتقى وطني يضم مختلف النخب الرياضية النسوية إلى وقفة وطنية، طالبين من خلاله الوصاية إلى منح أهمية أكبر للرياضة النسوية والتي تتواجد حسب تدخلاتهن في حالة من الركود. وليد مدور. Il faut encore plus d'efforts, il faut encore plus d'union, il faut encore plus de cohérence et de cohésion entre tous les acteurs du sport algérien pour que la femme trouve sa société sportive. مثل هذه المؤتمرات اليوم عاملين هذا المؤتمر هذا جست باش نزيدوا نذكروا الاشياء اللي قلناها منذ سنوات. هذا هو الشيء اللي يعني يؤلم فينا. ما كانوش عندي لي مويان، ربحت ميداليه اولمبيه والله صدقني ما كانوش عندي لي مويان، بصح المينيموم كان تاع بلادي مينيموم تيران دو غولف وبيست المدمر ولا سال ميسكولاسيون، هادو المينيموم عندنا دوكا ما كاش. ونعانيو مشاكل كثيره فيما يخص الرياضه والمراه، يعني ما كانش تسهيلات وما كانش يعني تشجيعات من طرف السلطات وحتى الزملاء وجميع الهيئات. نتمنى إن شاء الله أن نصل إلى حل ونخدم الرياضة المدرسية النسوية. مشاهدينا الكرام، نهاية الموعد الرياضي، شكرا جزيلا لكم. عودة إلى هاجر مجدة.